لو ما ردتيش عليا انا هزعق واصحي الناس كلها. انت بتعمل ايه هنا؟ انا مش عايزه اتكلم معاك. وبعدين من فضلك وطي صوتك عشان امي هتصحى. ممكن تسمعيني؟ ابقى غلطان لو قلت لك انا نفسي في ايه دلوقتي؟ عايزه ايه؟ انزلي لي. اكيد ما اقدرش انزلك دلوقتي. اطلع لك انا. انت اتجننت؟ طب خلاص خليكي واقفه مكاني. وبعدين وطي صوتك، انا سمعت في التليفون. ساعات الواحد بيبتدي يعمل حاجه ومره واحده بيلاقي نفسه انه بيعمل حاجه تانية. حازم انت سكران، روح نام. ياسمين انا في حاجه غريبه قوي بتحصل لي اليومين دول. حاجه زي ايه؟ حاجه تستاهل انك تصبري عليا شويه. ياسمين انا مش وحش قوي، اوعي تسيبيني. لو حد قال لك عليا حاجه ما تصدقيش، عشان انا مش كده. حازم انا مش فاهمه حاجه خالص. عارف، مش مهم تفهم دلوقتي، علشان حاسس ان كمان 10 سنين هنفتكر اليوم ده. طب ممكن تروح تنام؟ انا هفضل معاك على التليفون لغايه ما تروح البيت. حازم سوق بالراحه عشان خاطري.